مرحبا. Hi. كيفك؟ تمام؟ الحمد لله. انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media، وما شاء الله عنك كثير حلوه. Thank you. يعني اول مره بصادف بنت هيك عم تمشي بميشيغان، فحابب اعمل لك كم صوره اذا ما في مشكله. ما فيش مشكلة، بس اخذي break، معيش كثير وقت، رايحة اكل عند كباب ان. كباب ان، سامع فيه على فكره. طيب في صورك؟ يلا صورني وبس نخلص عزم. عزمتني، wow. Okay يلا طلعي لعندي. Wow كثير حلو. وانت ما شاء الله عنك كثير حلوه. المحل بعيد من هون شي مايل. تفضلي. ما شاء الله. يلا شوفوا ملا لقطات بدي اخذ لهيدا المطعم الحلو. Every time I take my break, I come to Kebab Inn. It's the best restaurant in Dearborn. وهلا بدنا نفوت على المطبخ ونصور تفاصيل كتير حلوة مع الشيف جوا. يعطيك العافية شيف، معك علاء العباسي، شو محضر لنا اليوم؟ واليوم صورت بكباب ان بقلب ديربورن. وين بدكم صوركم بعد مطاعم بميشيغان؟ اكتبوا لي بال comments.